واش كتعاني من السعال الحاد والعطاس وضيق التنفس وحساسية الأنف العينين والصدر وصداع الرأس والتهاب الحلق والشقيقة والإحساس بالإرهاق الغير طبيعي وعيتي من الأدوية الكيماوية؟ عندي ليك الحل اللي غيهنيك من هاد المشاكل كلها. سيروب أونتي أزدما طبيعي والفعال، مكون من أعشاب وزيوت طبيعية بدون مواد حافظة وما عندوش أعراض جانبية. سيروب طبيعي كيقضي على كاع الفيروسات وكيعزز المناعة وكيعطي نتائج جد ممتازة في الأيام الأولى من الاستعمال باش تعيش حياة طبيعية بحال كاع الناس. ونزيدك، هذا المنتوج راه مرخص من وزارة الصحة. وللمزيد من المعلومات ضغط على الزر أسفل هذا الفيديو.